هيمو حبيبي، خلينا نطبق السيارة هنايا. ايه. وننزل. با دكتورة، احنا جبناك هنايا، اعبد من نخطف تجيب من الكلية مال الولد، سمعت لو لا؟ سمعت. كاظم، قيم اروح اشوف شكو ماكو بالمنطقة واجي. روح. اسمعني همام حبيبي، السيارة هسه اسويها واخذك ونطلع بغير مكان، لان هاي المنطقة مهجورة هنا، افتهمتني لو لا؟ ايه. حبيب همومي، تعال هنايا، قف لي هنايا. هذول جابوا هنايا، اروح اقول كاظم غير موقع البكان قبل لا يشوفونه. كاظم، جو ناس هنا غرباء، خلينا نغير مكاننا ونروح. يلا. يلا قوموا لك. يلا. يلا. يلا حبيبي، هي مصعد السيارة كملت، يلا حبيبي خلينا نروح. يلا امشي، يلا امشي، يلا. طب هنا اخذ. يلا يلا. هنا، بعد هنا. قعدي يلا. كانوش تظل هنا، لأن هاي منطقة جديدة بيها هواي ناس. يلا نروح. هيمو السيارة قامت عتحت هيمو. ايه. خل اسوي السيارة هنا وانت ظل افتر، بس درباك لا تروح لا يمنى ولا يسرى، افتهمتني؟ ايه بابا. يلا يلا حبيبي يلا. هذول والله بيهم طقة، خلنا اروح ابوق الجاهل مالتهم، والله الا ابوقه. هيمو حبيبي، اصلح السيارة. ايه. لا تروح هيك ولا هيك، خليك قريب علي، افتهمتني؟ لو خاف احتاجك، افتهمتني؟ ايه. عفي حبيبي. هلا ايسر بابا، ايسر شنو اي مكوكا؟ ايه يوم الله جاوك انا ما اخذ اعضائك. اصبر لي. اصبر. يلا. بطل، وين جبت هذا؟ عجبك هاني. يلا عيني، سوي لي اياه، جيبي لي اعضائه. هذا طفل، هذا طفل. شنو الطفل؟ يلا نطلع وانتم مربوني طاق علي ينام، يلا حنسوي له. يا تعال. حسب الله. يلا عيني فك اضحك عليهم هسه بابا، واضحك عليهم. اي هسه السيارة وكملت. يلا هيمو حبيبي. لك هذا همام وين راح؟ همام، همام، همام. يعني وش انت اسمع صوت ابوه؟ عوف الامر، عوفيها. شيلوه، شيلوه، شيلوه. بديت اشك اكو شيء هنايا، خل اروح اجيب الشاكوش واجي. انا مسدس مو عندي، خل اخذ هذا الشاكوش واروح. هذا همام وين راح؟ سلم نفسك، سلم نفسك. تعال همام حبيبي. اخ ايدي انصابت، ضربني طلقه. امشوا خلينا ننهزم، امشوا.